هلا قرب شهر رمضان، كل سنه وانتم صايمين، ولازم نعبي الثلاجه. بس شوفوا لي هالكبه هاي، شوفوا رقيتها، شايفين؟ وهلا بدي ورجيكم القرشه. اسمعوا لي القرشه، شايفين؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جميع متابعيني باي مكان واي زمان. اليوم جايتكم بأكلة هيك كتير شهية، هي سورية بطريقة شامية، الكبة المقلية. بس بتمنى تتابعونا لآخر الفيديو لأنه فيها أسرار لنجاحها، وحتى لتعطينا القرشة اللي هلا هون معنا كيلو برغل، هيك لازم يكون بهالنعومة للكبة. هلا في أنعم من هيك أنا ما بنصح فيه للكبة، هي هيك لازم تكون. أنا عندي هون معلقة ملح كبيرة، معلقة طعم طبعا بدي احطها، ومعلقة كبيرة كمان بهارات البردقان، قشر البردقان انا مجففته على ايدي وطاحنته، وما موجود بهاراته فيكم تحطوا قشر بردقان فريش. وعندي هون معلقة كبيرة مردقوش، نص معلقة فلفل، وهذا بترجع لكم فلفل اسود، نص معلقة كمان فليفلة حمراء بابريكا، وفيكم تحطوا ربع انتو حسب الاختيار بتحطوا. هلا حتسألوني انه ما رح نحط لها بصل ابدا ولا معجونة فليفلة، انا ما بنصح اني احط للكبة لا بصل ولا فليفلة دبس. ليش؟ لانه البصل بتغمق الكبة، وثانيا المي تبع البصل بتخليها ما تعود تقرش، واذا ضلت اكثر من ساعة بتحسي طعمة الكبة بتتغير مع التازة. وفليفلة المعجونة كمان الدبس بتعطيها لون غامق للكبة، مشان هيك انا بنصح بس بهاللون وفقط هدلون البهارات، اكثر من هيك بتنتزع طعمة الكبة. وعندي هون لتر من المي، بس طبعا انا اللتر ما بدي احطه دفعة واحدة، نصه يعني، وبدنا نحركهم. هلا بعد ما حركتهم بنرجع بنحط لهم شوية صغيرة مو كتير. وانا دائما بنصح بالسوائل بالتدريج، لانه برغل عن برغل بيختلف، في برغل ما بيغب كتير مي، مشان هيك بنصح دائما بالتدريج بنحط المي وبنتركهم 10 دقايق. بعد ما غبنا عنهم 10 دقايق حركناهم لقيناهم بعازل لسه مي، وعندنا نحن من اللتر بقيان شوي، رح نحطهم كلهم ونحركهم ونتركهم شوي لحتى تطرى معنا حبة البرغل. هلا اجا وقت الطحن، بدنا نطحنهم على هي الشفرة الناعمة. بس قبل ما نطحن رح ورجيكم شلون البرغل بعد ما طري معنا، مثل ما شايفينه طري بس ناشف. هلا هيك ما بنقدر نطحنه. عندنا هون نص لتر من المي، رح نكت شوي شوي انا وانتم معي على الكاميرا، وشوفوا شلون بدنا اياه القوام تبعه. هلا الكيلو البرغل اخذ معنا لتر ونص من المي، شايفين؟ هيك بدنا اياها تكون طريه مشان تساعدنا بالطحن. وانا هي الطريقه ليش بقولكم انه اولا بمي بارده حصرا، انا ما بنصح مي السخنه لنقع البرغل، لانه المسامات بسرعه بتتفتح وبتطرى البرغله معنا وما عاد تعطينا القرشه اللي بدنا اياها. وتاني شي بتطرى وما عاد نعرف شلون بدنا نتصرف. هيك نحن شوي شوي بنكت السوائل بتعطينا نتيجة صح. اذا اتبعتوا هاي الخطوات عن جد بتاخدوا كبة ملوكية. هلا هون بدنا نبدأ من طحن الوجه الاول بدون لحمة. انا هون انتهيت من طحنة بالوجه الاول، وهلا بدي احط لهم نص كيلو لحمة. هي لحمة عجل خالية من الدهن، ما لازم تكون ابدا فيها دهن للعجينة. وغير هيك لازم يكون نص كيلو للكيلو البرغل حصرا، اكثر من هيك ما بتعطيكم القرشه، واقل من هيك بتفلش معكم الكباي. انا هون رجعت بهرتهم نفس التبهيره تبع العجينه، وبدنا ندعكم وما بحاجه مي هلا ابدا، لانه اللحمه كمان بتنزل معنا مي، بنخاف تصير تطرى زياده. هلا بعد ما جهزوا معنا، هلا هون بدنا نعملهم مواس مواس مشان تصير معنا سهله بالطحن. هلا انتهينا من الوجه الثاني طحن. هلا بليت ايدي شوي من المي وبدنا ندعكهم ندعكه منيحه. ومشان تعديل الملح، الوجه الاول وقت تطحنوه بتشوفوا اذا بحاجه ملح بترجعوا بتحطوا له قبل ما تطحنوا الوجه الثاني. هلا بندعكهم منيح وبنجلتنهم بنحطهم بالبراد لبين ما نجهز الحشوه. معلقه صغيره من السمنه للمقليه، ما بدي كتر لها مثل اللبنيه سمنه. كيلو لحمه، لانه كيلو البرغل بياخد معنا كيلو لحمه. هلا بندوبها.
هلا هون بعد ما دابت ما بدنا نحميها ابدا، بدنا نحط 3 بصلات. طبعا هدلون 3 بصلات كبار ومفرومين حبه ناعمه على الايد. انا دائما بنصح يعني الكبه فرمه البصله الى على الايد افضل شيء. هلا هون نحن مشان تطلع المي وتدبل معنا بسرعه بدنا نحط لهم الملح. انا معي هون كيلو لحمه لازم يكون شوي مدهن ومفروم ناعم لهدلون الكميه. انا عليت النار مشان تطلع الميه تبعت البصله تنشف وما ترخي اللحمه كتير مي. بنمدها شوي هيك خليها لتاخد لون من السفل وبعدين بنبلش نحرك. بدي احط لهم هلا البهارات. معي هون معلقه صغيره فلفل، معلقه صغيره فليفله حمراء، هون معلقه كبيره طعام بهارات البردقان، انا بحبها للمقليه كتير بتعطي طعمه طيبه. وانا هون طبعا حاطه ملح، حطيت لهم معلقه كبيره من الملح وهلا بندوقهم اذا احتاجوا بنرجع بنحط. رح نحطهم كلهم. هلا هون بلشوا اخذ اللون شايفين من السفل. هلا هون بنبلش نعاد بنحركهم منيح وبنفرفدهم، وبعدين بننوص الغاز وبنحط الغطا وبنتركهم لحتى تستوي معنا البصله منيح واللحمه. النار على الاخر مشان نحط الدبس الرمان بعد ما قلبناهم شوي واستووا. طبعا دبس الرمان بنحطه قبل ما نحط الجوز لانه ميه الرمان بصير بيطرى معنا الجوز ما بتضل عم بتعطينا القرشه. هلا انتو قد ما بدكم بتحطوا. رح تحط هي المعلقه بنحركها شوي وبنتركهم لحتى تطير المي تبعهم طبعا على نار عاليه. هلا بعد ما استغنينا عن كل السوائل اللي موجوده باللحمه، هلا هون عندنا 500 جرام من الجوز لهي كميه كيلو لحمه. بدنا نحطهم مفرومين ناعمين ونقلبهم شوي مع اللحمه. هلا بدي اورجيكم شايفين والله نقطه مي يعني ما بيحتاجوا تصفاي ابدا. هلا هون انتهينا منهم وبدنا نحطهم على جنب لحتى يبردوا. هلا اجينا لتحضير الحفر والتفريز. هي الكبه هي طريقه تفريزها لرمضان والقلي بعد التفريز. هلا هون اول شي بنبل ايدنا بالمي وبنبلش ندعكها شوي بالمي بدون نشا بدون شي. هي بس مي مو مثل اللبنيه، حتى طريقه الحفر تبعها غير اللبنيه. بنضل عم نطريها لصارت مثل العجينه مشان ما تفسخ وقت الحفر. هلا هون بدنا اياها ندعبلها حوالي 45 جرام، يعني بدنا اياها مقاس هاد. وانت اذا بدكم اياها اكبر بتكتروا العيار، بدكم اياها اصغر بتقللوا العيار تبعيت الكوبايه. هون بدنا نبل ايدنا ونبلش حفر مثل هيك. بناخذ من النص وبنضل ضابين ايدنا وبنحفرها بشكل مستوي. وبس نحس ايدنا نشفت واصبعتنا بنرجع بنبل هيك وبنرجع بنلف مرة تانية. نضل الرقة لحتى تصير معنا رقيقة لأنه الكبة المقلية ما طيبة غير رقيقة، وهي اللي بتعطيكم القرشة الصح. وهي التفريز كمان بيعطيكم قرشة للكبة لأنه وقت نحطها بالفريزر بتقوم بتغب كل السوائل اللي نحن حطيناها للكبة. بدي اورجيكم اياها على الكاميرا. هيك لازم تكون رقيقة رقيقة. وهلا بدنا نحشيها. يعني هي الكمية بتاخد حوالي معلقة تقريبا من الحشوة وشوي، ما بدنا نكتر لها كتير. وبنرجع بنضبها هيك بهالضبة وبنقيم الزوايد مشان ما تطلع كتير معجنة معنا. هلا خلصناها حفر وانا بلينا ايدنا وعم ننعمها بالمي وبدنا نحطهم على هي الصينية ولازم يكونوا بعاد عن بعضهم مشان ما يلزقوا وقت بدنا نفرزهم. وهون خلصت هي الكمية وبدي احطها بالفريزر لحتى اخلص الكمية التانية بيكون اخد حدهم بالتفريز. وهون طالعتها من الفريزر ودقيت الصينية شوي وبدي احطهم بالكيس. شايفين هلا هيك فرزتهم انا ما بتخافوا شلون ما حطيتوهم ما عاد تخاف انه يلزق او شيء. جينا لهون لقلي الكبه. هلا هون انا حطيت زيت نظيف لازم يكون وغزير بس الشبكه انا مشان ما تطرى معنا الكبه. وهلا بدنا نشوفها شلون حمي الزيت. لازم يكون حامي عن الدرجه العاديه، يعني وقت بدنا نقلي الكبه العاديه بنحط هيك شقفه خبزه. شايفين هلا هيك حمي منيح منيح.
هلا بعد ما جربنا الزيت ولقيناه تمام، بنطالع دغري الكبه من الفريزر، بنبلش قليل بنحطهم هيك، بس ما بنكتر كثير بالمقله لانه المقله بيبرد معنا، بتصير تفلش معنا الكبه. طبعا اذا زاد معنا كبه بالكيس ما بنتركهم برا يطروا، بنرجعهم مرت على الفريزر وما بنحرك الكبه لتبلش تاخذ لون. هلا اول ما ببلش هيك اللون يتغير بنبلش نحرك الكبه مشان كلياتها تعطي لون واحد، لانه الكبه بسرعه بتاخذ لون. هلا اذا ما حركتوها بصير قسم بيطلع غامق وقسم بيطلع فاتح، فبنحركها هيك لحتى اللون اللي انتم بدكم اياه. هلا هون عندنا الكبه صار لونها كتير تمام مثل ما شايفينها. هلا هون بدنا نقيمها ونحطها بالمصفاي ونتركهم لحتى يصفوا من الزيت، وبنرجع بنحط غيرهم. وهلا بقلكن انتهينا من قلي الكبه. لا تنسونا من الشير واللايك وسبسكرايب، تفعيل زر الاشتراك ليوصلكم كل شي جديد. سلام.